طبخه؟ الناس بتطبخ كل 5 6 شهور، كل سنه، وانت بتطبخ لي كل 3 شهور مره. لا الاسراف ده كله، لا اقل حاجات انت بهزره دي، انت بهزره دي. اتقي الله، احنا بنجيب الجنيه بالعافيه، بنجيب الجنيه بالعافيه. اتقي الله. صرفت كام؟ 200 جنيه. 200 جنيه. اقصدهم بقى. اقصدهم 200 جنيه. ايوه